فوتسال XXL Energy Drink، بطولة لبنان لكرة الصالات. جول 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 جول، هدف التعادل. صراع على الكرة، صراع على الطابة، فرصة رائعة. بنك بيروت بيتلاقى ضد الميادين الأربعاء 6 الشهر 8:30 المساء، مباشرة على LBCI باللوجو الأحمر.